بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا حبيب من تحبب إليك، ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك. أنت المحسن ونحن المسيئون، فتجاوز يا رب عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك. وأي جهل يا رب لا يسعه جودك، أو أي زمان أطول من أناتك. وما قدر أعمالنا في جنب نعمك، وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك. بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك. اللهم إنا نسألك العفو والرحمة والمغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.